أنا بتصوير مسلسل اسمه شي العيش اليوم أو شي ما بعرف. ما إلي حق صور on set، بس إنه بتعرفوني رح صور يا خمة يعني. okay. بس إنه هيك سكريبت معين. هيك بدي شوي زمط، بس إنه ما بشيل يلب يعني عم صور. على فكرة هو كتير بشعين كيف عم يلبس شعرات. ما بعرف حدا من ال actors، بدي اجرب اعمل حالي انه بعرفهم وما بعرف شو، روح اتصور معهم وانه انا مهووس فيهم وامي بتعرفك وستي بتحب. شريف في اخر صورة معه. هلا جوا التصوير بيشهوا. بس ليكو sticker قد ايه real مبينة، كلها sticker على فكرة، بس كتير مبينة صح انه حقيقية. بس انه الكروي سألت وين الحمام، قالوا لي هون، بس هون حمام البنات، قالوا لي فوت. بس ليكو قد ايه وسخ، يعني عم بقرف فوت على الحمام. هون بتفوتوا هو كله فنتير. هون كله كله فنتير على الأرض، خيي ما بعرف ليه. حافظوا على النظافة. ايه ماشي. شكلي كتير منيح. One eternity later. هلا فليت وكتير كتير كتير تعبان، راسي كتير عم بيوجعني ورا البروجيكتور. يعني تخيلوا محل مسكر هو، بس كل الوقت تمثيل كأنه daylight، فتخيلوا البروجيكتورات فوق راسنا، فعم بحس بالحماوة براسي، ف هون هون راسي حيبج. هلا بدي ارجع على البيت، اكل شي صغير، اخذ بنادول وارقد نوم لبعد بكره. واقعين بمشكلة هلا، على اساس كنا رايحين على بلو باي، بس هلا تعرفنا انه ما في بنزين، فبدنا نشوف شو بدنا نعمل. جد ممكن نقوت بلو باي؟ حرقت اجري. لا بدنا نفرجيكم جي بي كيف حرق اجره. خبر، فسر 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 اول شيء. فسر عم بنزل على الموتور مثل الحمار. ايه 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 رح يشوفوها. يا عم بتلمع على الكاميرا. شو مشروعنا هلا؟ wow. حكيته شو قال لك؟ وبيلعب أمنا بنزين ساحل جو، رايح تصل، رايح تشوف. انت اللي كنت رايح تشوف. لا لا. هذا اول فيديو على يوتيوب، اول فيديو انه بينزل على يوتيوب. Really, really, really long trunks. And that's pretty much all there is to say. قد ايه طوله؟ هيدا؟ That's what she asked. Bro bro فرجيني كم views وقصص. Views 170 week minimum. وإيش؟ عنده 2 million subscribers. وبس عنده هالفيديو. عنده بس الفيديو. Pre-drink مثل النور قبل السهرة. شو. انا بدي اشبع ما اشبع. هيك واحد اثنين. يلا يلا. Why they hating on me, so I switch spots. Now we're running out of fuel, so fuck up. Bro بشرفكم ليكو قد ايه نيويورك vibe. ليكو ها ما بتوافقوني؟ مش نيويورك vibe هال couloir. ما بتوافقوني؟ Hey bitch. اسانسير الجوش مش محترق دينه. ليكون منخاره شو مغارته جعيتها. Pit stop. I've been ballin'. مين جاب لنا القنينة؟ She just wanna fuck me 'cause she know I get guap. I hit the jackpot. هاي شو شو الحال؟ كيفك؟ فكرت انت وقفت على فكرة. دويت شو تاخذي وقت. Okay. Bye. You a mascot. I want big rocks on my wristwatch. I know همس. I switch spots. والله مسكر. قد ايه فيها هلا السيارة؟ على الربع. بتأدينا يعني لنروح ونرجع؟ جرب، ما بعرف. جرب حظك. إيه، ما بشيلنا نقطع بنص الطريق. ليش، شو بصير يعني؟ Aventure. يا خلص، اذا هيك okay. ليك ما عم تعبها. يعني فينا. ليك اي ساعة بنسرب نحن؟ الصبح. خلص بنعبي الصبح نحن وجايين نفرد. يا ايه بس الصبح فيها نطرة يعني. لا لا، مش هاد نطرة. بس حنكون سكرانين ونقعد بالسيارة. حبيتك حبيتك مينس، خلص حليناها، مينس حلت لنا اياها. ليك شو بتعمل؟ بتحط على جوجل بتشوف قد ايه في كيلومتر من هون على البترول. بترجع بتكتب مرسيدس 32 Kompressor، بتشوف قد ايه بتصرف بهالقد كيلومتر. Okay، دي بلي. Okay، من هون directions بدها مش وقت، مش وقت. لا، انه بدها كيلومتر. كيلومتر. لا لا، على جوجل حط اسم السيارة، شوف قد ايه بتصرف بنزين بال 22 كيلومتر. Kompressor. سيرتي. الا لونها كمان؟ لا. Does it اكتب له بتصرف. Spend. Does it شو؟ Spend. Spend؟ ايه، حاسس انه بس بنزين. Fuel spent in 22 kilometers. A few inches later. على فكرة آخر مرة رحنا بلو باي مينس كانت عم تسوق، أنا وإرجوخ فينا، ومينس كانت خفيت 3 مرات هي وعم بتسوق. كيف Tom and Jerry يعني، عم حط هول الكردونات هون بعيوني. Okay، par kilomètre. ايه. Oui. بحطوا لي par 100 كيلومتر. يعني par 100 كيلومتر نعملها لك. Okay، par 100 كيلومتر. والله مين؟ تصرف 27.8، 27.8. يعني تنكي وربع، مش هيك؟ مش التنكي باين؟ خلينا نعمل ريت بدي رقم على الارقام. Okay، بكتب 27.8 fois 100. لا. يعني لا، 22 بس هيدي. 6.1. 6.1، شو يعني 6.1؟ انت هلا حسبتيها، انا عم بكتب. 6.1. ما هيك حسبتيها هيك. يعني بحس بنروح وبنرجع. Okay، بس ساعتين بنوقف على ترومبا نحن. ساعتين مفتوح بتوفر او ليه؟ لا. بنشوفكم ببلو باي. قبل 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 قبل. طلع على رافائيل. بس سوري، وين جايب هيدا ال pants؟ كثير حلو. هيدا من محل اسمه Double XX Collection، link بال description. حسيت حالي لو كنت هون. فرجونا قد ايه مريح انت عم تلبسه. شي وسع 3 please. هاي التيشيرت وين جايبها دخلك؟ كمان Double X. عم تمزح. هال Living Young Collection هلا نزلناهم، بس لا عن جد هلا شوفوا من بعد ما قلت شو حلوين. الدي جي تبع السهرة. ال pink؟ ايه. يا هي قتل البلوزة، قتل. قتل اللي كنت لابستها. قتل. هيدي من وين ال pocket؟ كمان من Double X. عم تمزح مع فوتوا على Welcome to سواقة مع ميمز. وين اعمل تصويت انا يعمل لي بقى مش عايز تعملها episode. بدي احكي شيء مهم، فيكم تعملوا تصويت please، انا بقى يعمل تياب على قياسي. بيع قياسك ليش تعمل لي؟ يلا بايز. شو؟ Hey, Lebanon, what's good? Make some fucking noise! What else? Let's go! Let's go! Tous les problèmes. Like this! Que c'est fini. Et là tu dis que c'est fini. Et là tu dis que c'est fini. Ciao, bella, ciao, ciao, ciao. قطعت الكهرباء. شو ممكن يصير بعدين؟ خليني اعطيه سيجارة. كيف شعورك تسهر بلبنان؟ Fucking building. إذا بفرجيكم وين أنا حتتذكروا وين. امبارح من بعد ما خلصنا من Blue Bay كفينا ال after هون، كفينا. أنا دغري جيت وقربت نومي، ما قدرت، كنت كتير نعسان. اجوا جابوا أكل، ما بعرف كيف جينا هون امبارح، ما بعرف كيف هيك صار. وفي ال piscine عم بتعيط لي. يلا بدي اشوف شو جابوا اكل لانه كتير جوعان على فكرة. بعد ما حدا نام الا انا هون كتير. مثل العادة اتمنى اهبل نسيت اعمل outro، فهلا عم بعمله. ميرسي لانه حضرتوا ال vlog، ان شاء الله تكونوا حبيتوه. اذا حبيتوه او اذا ما حبيتوه اعملوا like و subscribe و share و بس هيك لهيك شعراتي خيي. جماعة الجاي محضر فكرة فيديو كتير كتير قوية وكتير منا normal vlog، انه هي vlog بس منا normal. وبشوفكم جماعة الجاي، يلا. إذا بعدكم عم تحضروا comment ترونكا كلاك.